سيرين مرابط نائبة في البرلمان، هي وراجلها أو بالأحرى راجلها أعان 150 عائلة ب 150 علوش، وفما ناس جاو رفضوهم خاطر ما عادش وفالهم العلاج. عيب. ما هذا؟ الحق متاع ربي عيب. هاو علاش عيب؟ على خاطر انا كي نعمل ولا انتي ولا اي بشر الخير في شكون ما يجيش من بعد نشهر بيه ونقول انا عاونته، انا عملته ودرا شنو، ونوري روحي tout. راهو هذايا ما يجيش. اللي يعمل الخير يعملو لربي، بستر ربي، يعملو معناها بالكتمان، وهكاك ربي يبارك له. مش يجي يقول هاني عملت وهاني قديت وهاني عاونت ويفضح الناس. معناها هكا تولي كيفك كيف التاجر اللي يبيع في فكرة ولا في حاجة. لا، هكا كيما تجار الدين متاع النهضة اللي هلدونا بلادنا عملوا، انتوما هكا قاعدين تعملوا في نفس الشيء. انا كمواطنة نشوف شيء كيما هذا ما عادش عندي فيك ثقة كنائبة. donc بالله هي ناس ما عادش تشهروا بالناس كي تعاونوهم، خليوكم تعملوا الخير لله مش للناس باش يحكيوا عليكم. merci، bye bye.